وهنا رانا نشوفوا قراب، رانا قدام les pergolas هادوك، شوفوا يعني النوعية جيدة، والطاعن فيه هذه حاجة مليحة، داروا الطاولات هادو حاجة مليحة باش العائلات تجي تقدر تستراح هنايا. إذن هذه هي. فيه بعض الإضافات، فيه هنا مساحة للألعاب، الجهة هذه كان مساحة للأطفال باش يلعبوا فيها، جعلولات وكذا. وهذه هي les pergolas راهم هنا كاينين، نشوفوا فيهم منا هذوك الاخر. هذه هي، هذه يجيب لي ربي هذا ال parc هذا وكان يضيفوا له اشجار كبار عاليين، يعني des arbres، يولي مليح، يولي مليح. تنقصوا الاشجار. هذه هي، لو كان يكون فيه الاشجار يولي حاجة بال classe. وهنا شوفوا طائره تاع هليكوبتر راهي جايزة، طائره هليكوبتر. اذن هذا هو. وهنا بدون وكذلك أضافوا كراسي، هذه حاجة مليحة، زادوا الكراسي هادو les chaises de parc، ce qu'on appelle les chaises de parc. هادو كراسي ما يتأثروش بالأمطار، هادو الكراسي حاجة مليحة زادوهم. تخص والله يخصوا تخص الأشجار، تخص الأشجار والله، تخص الأشجار تولي حاجة مليحة. وهنا نشوف جامع الكتبية المجسد نتاع المملكة المغرب الأقصى. هاي ليك، هذه هي مجسم تاع الكتبية والعلم تاع المغربي تاع المروك. إذن هذه هي. تخدم على قالها ما كاش كيفاش. إذن هذا هو. هي قبائل الفيحاء. هذه هي. هذا هو، هذه هي، هذا هو.